أهلا وسهلا مرحبا بكم، هدية مني أهديها إليكم. أهلا وسهلا بمن زارنا ففتحت له أبوابنا ترحيبا وشوقا للقيا، وفاحت أطور الظهور فرحا بقدوم أغلى الناس. الآن أرجو من الشيخ القاري المقري محمد أحمد الفرحاتي المصري حفظه الله ويرعاه أن يسمعنا ما تيسر له من القرآن، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. साउंड दा आवाज खोलो ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا तमाम अहबाब खुल के दाते हैं, ठीक है ना जी? इंशाअल्लाह। يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا بسم الله الرحمن الرحيم. आवाज खोलो सब। بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي الذين
بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ما شاء الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. الصوت ضعيف، هو لماذا لا يرفع الصوت؟ الصوت ضعيف. قل لعبادي
ما شاء الله ما شاء الله. الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره سخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وسخر لكم الأنهار
وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. صلى الله عليه وسلم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله